أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أود اليوم ذكر محاسن خادم قديم للجماعة، وهو الشودري حميد الله الذي توفي قبل أيام. كان يخدم الجماعة بصفته الوكيل الأعلى لمؤسسة التحريك الجديد أنجمن أحمدية بباكستان، ورئيسا لمجلس التحريك الجديد، وأيضا بصفته المشرف الأعلى على الجلسة السنوية منذ مدة طويلة. لقد توفي إلى رحمة الله في 7 من فبراير في معهد طاهر للقلب عن عمر يناهز 87 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. اسم والده بابو محمد بخش، واسم والدته عائشة بيبي، اللذان كانا من سكان قرية مجاورة لمدينة بهيرة أصلا. ولد الشودري المرحوم في عام 1934 في قاديان. كان والده قد دخل في الجماعة الإسلامية الأحمدية قبل مولده ب5 أعوام. قال والده وهو يسرد قصة قبوله الأحمدية كالآتي: أقص هذه الرؤيا حلفا بالله تعالى، علما أنه يسرد تفصيل رؤيا رآها عن صدق الأحمدية حين كان يعمل في مصلحة القنوات والري، وكان حينها مقيما في إحدى فيلات مصلحة الري أو بائتا فيها في تلك الليلة خلال جولة من جولات عمله. فيقول: رأيت في حوالي الساعة 2 بالليل في شهر أكتوبر عام 1929 وأنا في الفيلا بخوالا بسرجودة مشهدا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على سجادة وضعا يديه على فخذيه، وكأنه يقوم بذكر الله تعالى ويعده على أنامله، ووجهه المبارك نحو الشرق. فقال لي: إن الكرسي الذي أنت جالس عليه أرجله مفككة ضعيفة. فقمت من الكرسي فورا ورأيت أن إحدى أرجله مفككة ضعيفة بالفعل، فشكرت النبي صلى الله عليه وسلم وقلت له: لقد أنقذت عبدك من الهلاك، إذ لو سقطت إلى الأمام أو الخلف لشج رأسي. ثم بعد قليل رأيت أن في يده صلى الله عليه وسلم المباركة كرسي جديد ذو ذراعين متقدمتين كالذي يكون في المكاتب، فقال لي: اجلس عليه، إنه كرسي الأحمدية، أي الإسلام الحقيقي المدعوم بالأدلة. فاستيقظت. هذه واقعة انضمام والده للأحمدية.
نال شودري المرحوم تعليمه الابتدائي في قاديان، وعندما كان في الصف الثامن في عام 1946 دعا حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أبناء الجماعة إلى نذر حياتهم لخدمة الدين، فأخذت أمه إلى المصلح الموعود رضي الله عنه ملبية دعوته للوقف، وقالت له: هذا ابني وإني أنذره لخدمة الدين. فآتاها حضرة المصلح الموعود بعض التعليمات، ومنها أن تواصل تعليمه في المدرسة. وفي عام 1949 فاز المرحوم في امتحان الثانوية. ثم بأمر من وكالة الديوان جاء المرحوم إلى ربوة ليخوض الاختبار للوقف، فقام حضرة الخليفة الثاني رضي الله عنه بنفسه باختباره. كان حضرته رضي الله عنه حينها في جلسة مع النظار العاملين في صدر أنجمن أحمدية، فدعاه ومن معه من الشباب الواقفين إلى الجلسة، وكانوا 3 أو 4: شودري حميد الله المرحوم، والسيد مبارك مصلح الدين، والسيد سميع الله. فاختبرهم الخليفة الثاني، ثم واصل المرحوم دراسته بحسب أوامر الخليفة الثاني، وأكمل دراسته في المدرسة أولا ثم في الجامعة، حيث نال بأمر من حضرة الخليفة الثاني شهادة البكالوريوس في العلوم من الجامعة، واحتل المركز الثاني على صعيد الولاية كلها. ثم بعد ذلك نال شهادة الماجستير في الرياضيات بالدرجة الأولى من جامعة البنجاب بلاهور. في عام 1955 عين أستاذا في كلية تعليم الإسلام بربوة، ثم صار رئيس قسم الرياضيات في الكلية. تزوج المرحوم السيدة رضية خانم بنت عبد الجبار خان من سرجودة في عام 1960، وظل يقدم خدماته في كلية تعليم الإسلام بربوة حتى عام 1974، عندما قامت الحكومة بتأميم هذه الكلية. استقال منها بأمر من حضرة الخليفة الثالث رحمه الله تعالى، حيث كان المرحوم واقفا لحياته لخدمة الدين، وكانت الكلية قد أممت، فلا يليق به أن يظل يدرس في الكلية الحكومية. كان حضرة الخليفة الثالث قد أمر بعض المدرسين الواقفين بالاستمرار في العمل في تلك الكلية، إذ كانت بحاجة إليهم، بينما أمر بعضهم أن يأتوا ويخدموا الجماعة. على كل حال، لما استقال المرحوم من الكلية عينه حضرة الخليفة الثالث ناظرا للضيافة، وفي عام 1982 عينه حضرة الخليفة الرابع رحمه الله تعالى الوكيل الأعلى لمؤسسة التحريك الجديد. ثم بعد فترة قصيرة خدم بصفته الرئيس الإضافي لمجلس التحريك الجديد لبعض الوقت. ثم في عام 1989، وهو عام الاحتفال باليوبيل المئوي لتأسيس الجماعة، عين رئيسا لمجلس التحريك الجديد، وظل يخدم بهذا المنصب حتى وفاته، كما ظل يقدم خدماته منذ عام 1986 حتى وفاته بصفته الناظر الأعلى الإضافي للإشراف على الأوضاع الطارئة للجماعة في ولاية السند وغيرها. في عهد الخليفة الثالث رحمة الله عليه كان له شرف العمل بصفته الأمير المقام بربوة أيضا، كما خدم الجماعة بمناصب شتى في مجلس خدام الأحمدية المقامي بربوة ومجلس خدام الأحمدية المركزي.
ثم من عام 1969 إلى 73 عمل بصفته رئيس مجلس خدام الأحمدية المركزي، علما أنه في ذلك الوقت كان هناك مجلس واحد للخدام عالميا وكان يدار من المركز، ولم يكن هناك رئيس وطني لخدام الأحمدية في كل بلد حينذاك. في عام 1969 عندما عين حضرة الخليفة الثالث المرحوم رئيسا لمجلس خدام الأحمدية المركزي، قال بتلك المناسبة أمورا هامة جدا. ومع أن المقتبس الذي اخترته من خطاب حضرة الخليفة الثالث طويل، ولكنه هام جدا لأنه يتضمن تعليمات وإرشادات هامة وضرورية للغاية، لا بد لأولاد حضرة المسيح الموعود عليه السلام الماديين، وكذلك لأولاده الروحانيين، وأيضا لمن يقومون بأعمال الجماعة، أن يضعوها في الحسبان ويسعوا للعمل بها دائما، وأن يفحصوا أنفسهم ليروا ما إذا كانوا يؤدون واجباتهم حق الأداء أم لا. لقد قال حضرة الخليفة الثالث رحمه الله: يجب أن ندعو للشاب الذي صار رئيسا الآن، كما علينا أن ندعو للشاب المخلص الذي أكمل خدمته بهذا المنصب بأن يتقبل الله سعيه، وأن يوفق الرئيس الجديد لأن يسعى للعمل أكثر مما عمله الأولون. إننا لا نستطيع التوقف في مكان، لذا فكل من يوكل إليه مسؤولية جديدة يجب أن يسعى لأن يسبق فيها من قبله، لأن جماعتنا في انتشار وازدهار مستمرين بفضل الله تعالى، وتزداد أعمالها وواجباتها أيضا. المهم، أريد أن أخبركم أن الذي تولى رئاسة مجلس خدام الأحمدية هو ليس فردا من عائلة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام من حيث القرابة المادية. أما رئيس المجلس قبله، أي ميرزا طاهر أحمد الذي صار الخليفة الرابع فيما بعد، فكان تربطه بالمسيح الموعود أواصر القرابة المادية. ولكن اعلموا أنه من حيث القرابة الروحانية فإن كل فرد من الجماعة يصلح لأن يصبح من أولاده عليه السلام الروحانيين بقدر همته وسعيه ودعائه وتواضعه لله تعالى، ويجب أن يصبح ابنا صادقا له عليه السلام. وكثيرون من أبناء الجماعة يسبقون بعض أولاده عليه السلام الماديين رغم كونهم فقط أولادا روحانيين له. إن القرابة المادية آصرة دنيوية فقط، وليست من الدين أو الروحانية في شيء. إن علاقة المسيح الموعود عليه السلام بأولاده إنما هي العلاقة الروحانية، فيجب على الذين لهم علاقة مادية مع المسيح الموعود عليه السلام، أي هم أقاربه أو لهم به قرابة مادية، أن يضعوا في الحسبان دائما أن العلاقة الحقيقية بينه عليه السلام وبينهم إنما هي العلاقة الروحانية. ومن أجل ذلك قيل: الأنبياء لا يرثون ولا يورثون. الإرث عادة يكون نتيجة القرابة المادية، ولكن هذا الإرث قد تم نفيه هنا. أما الفيوض والبركات الروحانية فهي الحقيقة والحق والحكمة، أي هو المعنى الحقيقي للإرث، أي أن الذي يعمل بأمر الله تعالى ويقيمه بحسب مشيئته هو الذي يكون من أولاد أحد الروحانيين، وكل ينال أجره بحسب إخلاصه وإيثاره. فالواقع أن هؤلاء الأولاد الروحانيين هم أولاد الشخص الروحاني، إذ لا يكون له أولاد ماديون. إن أولاد المسيح الموعود عليه السلام الروحانيين إنما هم أولاده في الحقيقة. ومن أجل ذلك قال بشأن أولاده الماديين بأن الله تعالى قد استجاب دعائي وجعلهم روحانيين. لو كان في مجرد كونهم أولادا ماديين فضلا
ما كان لحضرته عليه السلام حاجة للقيام بهذا الدعاء لهم ولا لاستجابته، فالأهم أن تكون القرابة الروحانية قوية، وإن لم تكن ثمة قرابة مادية. لذا فمخطئون الذين يظنون أن مجرد كون أحد من الأولاد الماديين فضيلة. لقد كان في الإسلام قوم عادوا أولاد الرسول صلى الله عليه وسلم فقط لكونهم أولاده صلى الله عليه وسلم، ولكن من الخطأ أيضا الظن أن مجرد كونهم من أولاده صلى الله عليه وسلم مدعاة للفضل وللعز، فمن فضلهم لمجرد كونهم من أقارب النبي صلى الله عليه وسلم فهو جاهل تماما. لقد جمع حضرته هنا الأمرين كليهما، أي أن الذين يعادونهم لمجرد كونهم أولادا ماديين له صلى الله عليه وسلم فهم مخطئون، أما الذين يفضلونهم ويعزونهم لمجرد كونهم من أقاربه صلى الله عليه وسلم فهم أيضا مخطئون. ثم قال: فصاحب هذا التفكير لا علاقة له بالروحانية ولا بالعقل، فالعلاقة الحقيقية هي العلاقة الروحانية، وإن ترسخت هذه العلاقة في الذرية المادية وتولد فيهم الإيثار والتضحية وإلغاء الذات فسيجزيهم الله تعالى أيضا وينعم عليهم بقربه ورضاه. أي إن نشأت هذه العلاقة في السلالة المادية وترسخت فيهم ونالوا فيض النبي الروحاني فسيجزيهم الله تعالى ويهبهم قربه ورضاه. أما من قبل التأثير الروحاني مع عدم كونه من الذرية المادية بحيث جعل نفسه كالذرية الحقيقية فلا يصح القول عنه بأنه لا يمكن أن ينال مكانة عند الله تعالى لأنه ليس من السلالة المادية، بل هذه الفكرة باطلة. فمن أصبح ابنا روحانيا وأدى حق هذا الانتماء فسينال تلك المرتبة الروحانية ولو لم يكن من الذرية المادية، وسيجانب الصواب من قال عنه بأنه لن ينال تلك المرتبة والعزة. ثم يقول حضرته بأن الأصل هو الصراط المستقيم، فمن ينال العزة والاحترام عند الله تعالى فهو الذي يحقق الفوز والنجاح ويوفق للأعمال الدينية بحسب كفاءته، ويتقبل الله تعالى مساعيه سواء كانت له علاقة النسب مع المأمور من الله أم لا. فمن يقولون بأنه ينبغي أن يعدهم الناس من الكبار لأن لهم علاقة النسب مع شخصية روحانية فإنهم أيضا يتكلمون بكلام غير معقول. ومن يظنون بأنهم يحظون بانتماء مادي مع شخصية روحانية فبالتالي فقد أصبحوا صلحاء بسبب هذا الانتماء ونالوا العزة والاحترام وراثة، فإنهم أيضا على الخطأ، لأنه لا يمكن لأحد أن يرث العزة والاحترام على هذه الشاكلة. ومن يظن أنه يستحيل عليه أن يحرز أي صلاح أو مكانة روحانية لعدم علاقته المادية بالشخصية الروحانية فهو على الخطأ أيضا، لأن العلاقة الروحانية عبارة عن الالتزام بالتقوى وتولد المحبة الذاتية مع الله والإقدام على الإيثار والتضحية لوجه الله واعتبار النفس ميتا وإلغاء الذات. وبعد كل هذا ينال حياة جديدة طاهرة. هذه هي العلاقة الحقيقية، ولا حقيقة لأي علاقة أخرى تخلو من الأمور المذكورة. قال حضرته: لقد حقق مجلس خدام الأحمدية رقيا ملموسا خلال 3 سنوات منصرمة، ولكن ما جعل هدفا لهم بلوغ قمة واحدة كقمم الجبال، بحيث إن بلغوها ظنوا بأنهم حققوا الهدف الأخير وانتهى عملهم. كلا، بل إنهم يصعدون جبلا لا تعلم قمته، لأنه الجبل الذي تبدأ من فوقه أرض رب كريم، والمسافة بين الإنسان وبين الله تعالى غير محدودة. لذا علينا أن نسعى جاهدين
وفي ذلك تكمن حياتنا، ألا نتعب فنجلس أو نتوقف فنظن بأننا حققنا ما كان هدفنا. كلا، بل قدرت لنا المراقي والمعالي غير المحددة، وإن سعينا جاهدين، وبعد ذلك إن رأى الله تعالى في قلوبنا الإخلاص والإيثار والمحبة الذاتية له فسينعم علينا بأفضاله، ونتيجة لمثل هذه الأفضال يحظى الإنسان بنيل محبة الله أكثر فأكثر، ويبتعد أكثر عن نفسه وينفصل عن ذاته. كلما فكر واقف للحياة أو عامل أو فرد من عائلة المسيح الموعود عليه السلام في هذه الكلمات الرائعة التي أسدى بها حضرته نصيحة للسيد شودري، فعليه أن يدعو لرفع درجات السيد شودري أيضا، لأنه بسببه بلغت أسماعنا هذه الكلمات الخالدة وتسنت لنا الفرصة للتفكير فيها. لقد قال عنه الخليفة الثالث رحمه الله في خطاب له ألقاه في اجتماع خدام الأحمدية في عام 1970، فقال: لقد فوضت رئاسة مجلس خدام الأحمدية إلى شاب مخلص لم تكن له قرابة الدم مع المسيح الموعود عليه السلام، غير أن علاقته الروحانية به كانت قوية، فوفقه الله تعالى للعمل، وبارك الله في مساعيه وتقبل دعواتنا له. فلما أنهى فترة رئاسته قرأت رسالة شكر في حفل الوداع له، وجاء فيها: ليس ثمة مبالغة فيما ورد في تلك الرسالة. لقد أقيم هذا الحفل الخاص على شرف السيد شودري. إن فترة رئاسة السيد شودري حميد الله الممتدة إلى 4 سنوات عبارة عن إضافة باب رائع في تاريخ خدام الأحمدية، إذ حقق مجلس خدام الأحمدية رقيا ملموسا في جميع شعبه كيفا وكما، على ضوء تعليمات خاصة من حضرة أمير المؤمنين أيده الله بنصره العزيز، أي الخليفة الثالث رحمه الله. لقد نمى شودري حميد الله بتواضع تام وبإلغاء الذات وبالجهد المستمر في الشباب صفات جذابة كروح الطاعة والوفاء والارتباط بالخلافة، وسيظل هذا العمل بإذن الله تعالى معلما من معالم حياته في المستقبل. وفي فترة رئاسته حققت كل شعبة من شعب مجلس خدام الأحمدية رقيا ملموسا وفق أمنية أمير المؤمنين الخليفة الثالث أيده الله. لقد نشرت في فترة رئاسته تعليمات ثمينة للمصلح الموعود رضي الله عنه في صورة كتاب تحت عنوان مشعل الطريق، كما تم نشر كتيب لأطفال الأحمدية بعنوان الأمور الجديرة بالتذكر دوما. لقد استحكم نظام مجلس الخدام الأحمدية بشكل عام والنظام المالي بشكل خاص. لقد تمسك السيد شودري بهذا الأصل بكل حرص وحزم وبروح المحبة والفداء، أن يتم العمل بكل أمر لخليفة المسيح وبكل إشاراته من القلب والروح، وأن يتم اتخاذ جميع الإجراءات اللازمة للعمل بجميع أوامر حضرته لفظا ومعنى. قبل توليه الرئاسة وفق السيد شودري للخدمة كعضو في الهيئة الإدارية لمجلس خدام الأحمدية في أوقات مختلفة. لقد شرف الخليفة الثالث رحمه الله أيضا هذا الحفل بحضوره، وألقى فيه خطابا مختصرا، وأقدم هنا جزءا من خطابه. قال الخليفة الثالث: ندعو الله تعالى لمن أنهى فترته ونقول جزاه الله أحسن الجزاء، وندعو لمن تولى الرئاسة الآن أن يوفقه الله تعالى للخدمات المقبولة. لقد بلغ مجلس خدام الأحمدية هذا المقام الذي يراه عليه العالم اليوم بعد مروره من مراحل مختلفة، وكانت بدايته كبذرة صغيرة
إلا أنه تحول الآن إلى شجرة رائعة الجمال والحيوية التامة. لقد قام كل رئيس خلال فترة رئاسته بعملين اثنين: أحدهما السعي للحفاظ على التقاليد الثابتة الراسخة، وثانيهما السعي لمواجهة الضرورات المستجدة، فإن الأمور تستجد والحاجات تتجدد، فكل رئيس سعى للقيام بما يناسبها، وهذان الأمران لا بد من القيام بهما لكل من يريد البقاء على قيد الحياة. ثم قال: إن حياة مجلس خدام الأحمدية ممتدة إلى يوم القيامة، لأن هذه المنظمة تتعلق بذلك المهدي للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم، الذي بشر عنه بأن جماعته ستتحمل جميع المسؤوليات إلى يوم القيامة، أي تلك المسؤوليات التي تتعلق أصلا وتفصيلا بالأمة المحمدية والإسلام. فبما أن حياة الجماعة الإسلامية الأحمدية ممتدة إلى يوم القيامة، لذلك فإن حياة جميع المنظمات الفرعية للجماعة أيضا ممتدة إلى يوم القيامة، وعليه فيصبح من واجب كل من يتولى قيادة هذه المنظمات الأصلية والفرعية أيضا أن يحافظ على الجمال السابق ويسعى للتقدم فيه في كل عصر من العصور القادمة. ثم قال حضرته: لا يسعنا التوقف عند نقطة معينة، لأن التوقف بمنزلة الموت، وهذا هو الأصل الأساسي للحياة، فينبغي أن يتذكر هذا الأصل كل مسؤول وكل جماعة وكل منظمة في جميع المستويات، وهو لا يسعنا التوقف عند نقطة ما، لأن ذلك يمثل موتا، وهو مبدأ من مبادئ الحياة. قال حضرته: تلقى على كل رئيس جديد مسؤوليات أكثر من نظيره السابق، وذلك لأنه على الرئيس الجديد الحفاظ على الحالة السابقة منذ سنتين ثم التقدم إلى الأمام، أي عليه أن يزيد فيما أنجزه الرئيس السابق. إن الأعمال تتوسع وتصدر إزاءها من المركز تعليمات جديدة، أي تصدر من خليفة الوقت إرشادات وتعليمات جديدة، وتلقى المسؤوليات وفق الظروف المتجددة، فلا بد من الحفاظ على التقاليد القديمة الثابتة، والعمل لتلبية الحاجات الجديدة، وفهم القضايا المتجددة من خلال بذل المساعي بعزيمة متجددة. ثم قال حضرته: جزى الله تعالى الأخ والابن العزيز حميد الله أحسن الجزاء على ما حقق للجماعة وأدى مسؤولياته، ووفقه لأداء جميع مسؤولياته الدينية، أي مسؤوليات إدارة شعب أخرى التي ستلقى على عاتقيه بأحسن ما يرام إلى آخر حياته على النحو الذي قام بأدائها. لقد أدى السيد شودري خدمات هامة في خلية الطوارئ التي أقيمت بأمر من الخليفة الثالث رحمه الله في ظل الظروف الطارئة في عام 1974. لقد جاء السيد شودري إلى لندن بعد هجرة الخليفة الرابع رحمه الله إليها، وأقام هنا أكثر من سنة، ولعب دورا هاما في إقامة النظام المركزي وترسيخه، ووفق للخدمة كرئيس لمجلس أنصار الله من عام 1982 إلى 99. لم يكن يوم ذاك شرط أن الرئيس لا ينتخب لأكثر من مدة معينة، فقد شغل منصب رئيس أنصار الله 17 عاما تقريبا. فأثناء رئاسته تم إعداد المجلد الأول من كتاب سبيل الرشاد ونشره، وهو يحتوي على توجيهات سيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه لأنصار الله، وتم التوسع في المضيف وأعمال البناء، كما خدم الجماعة كرئيس للجنة التخطيط لاحتفالات اليوبيل المئوي على مرور 100 سنة على تأسيس الجماعة في عام 1989، وقبله خدم بصفته سكرتيرا للجنة نفسها أيضا، كما عين
في عام 2005 رئيسا للجنة المركزية لاحتفالات اليوبيل المئوي على مرور 100 سنة على الخلافة الأحمدية في عام 2008 وأنجز أعماله. ولما كانت أعمال هذه اللجنة دائمة، لذا كان يقدم خدماته كرئيس إلى الآن. كان حائزا على شرف رئاسة اجتماع مجلس انتخاب الخليفة في إبريل عام 2003 بعد وفاة سيدنا الخليفة الرابع للمسيح الموعود عليه السلام. لقد قام بجولات إلى بلاد عدة أفريقية وأوروبية وغيرها بصفته الوكيل الأعلى. في عام 1973 عينه سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله رئيس الجلسة السنوية إثر وفاة سيد مير داود أحمد رحمه الله، فظل يخدم الجماعة بهذه الصفة منذ ذلك العام إلى وفاته. صحيح أن الجلسة لا تقام في باكستان بعد 1983، لكنه لم يتركها، بل كان النظام جاريا، وكان بحسب الأوضاع يحدث نظام الجلسة حتى تتمكن الجماعة من استقبال أكبر عدد ممكن من الضيوف في الجلسة عند تحسن الأوضاع بتوفيق من الله. فكان يملك كفاءة عالية للإدارة والتنظيم، فوظفها لخدمة الجماعة. فقبل أن يعين رئيس الجلسة ظل يخدم الجماعة في شتى أقسام الجلسة. حين قرر سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله حضور الجلسة السنوية في قاديان في عام 1991 عين حضرته المرحوم رئيسا للجلسة، ثم قال في الخطبة أن شودري حميد الله المحترم وميا غلام أحمد المحترم بذل جهودة كبيرة في قاديان بعد الإقامة هناك مدة طويلة، واستوعب المشاكل والمسائل هناك، ثم قدم خدمات رائعة للترتيبات من كل نوع بحسب توجيهاتي. وإلا فالجماعة في قاديان صغيرة لدرجة ما كان في وسعهم أن ينظموا هذا الحدث الكبير على أحسن ما يرام. في عام 1977 عين المرحوم ناظرا للضيافة أيضا إلى جانب كونه رئيس الجلسة السنوية، فقدم خدماته كناظر الضيافة من عام 1977 إلى 87. لقد ترك المرحوم خلفه زوجته السيدة رضية خانم المحترمة وابنا اسمه رشيد الله المحترم ويقيم في كندا، وابنتين إحداهما زوجة السيد ظهير حياة المحترم وتقيم في لندن، وأخرى اسمها رضوان حميد وهي كنة السيد كمال يوسف المحترم وزوجة السيد نثار أحمد المحترم وتقيم في السويد. تقول زوجة المرحوم أننا تزوجنا في عام 1960، ولاحظت أنه كان يدفع التبرع أولا فور تلقي الراتب الشهري، ونصحني أنا أيضا أن أخرج التبرعات أولا وأسد الحاجات من بقية المبلغ، كما نصحني بالانخراط في نظام الوصية أيضا. كان راتب شودري المرحوم عند الزواج 80 روبية. اليوم لا يستطيع أحد أن يتصور ذلك، وصحيح أن الأشياء كانت رخيصة، ومع ذلك كان هذا المبلغ زهيدا جدا. فكنت قلقة جدا كيف سأعيش على هذا الدخل بعد دفع التبرعات، لكن فضل الله دائما حالفنا ببركة التبرعات وعشنا مرتاحين. كان السيد شودري محاضرا في الكلية، واعتقد أن راتب الأستاذ المحاضر كان يوم ذاك أكثر، إذ كان الواقفون الآخرون من الدعاة وغيرهم يتلقون أقل منه. تتابع زوجته قائلة: كان يداوم على التهجد، كما كان يحافظ على الصلوات الخمس جماعة إما في المسجد أو داخل المكتب، أما إذا كان مريضا فكان يصلي في البيت، فكان يهتم بالصلاة بوجه خاص. وحين لاحظته يحافظ على صلواته في وقتها دوما، تعودت أنا أيضا على التهجد، فقد تعلمت منه كل شيء. كان يحسن إلي كثيرا، وكلما جاء بشيء قدمه لي أولا ثم وزعه على الأولاد. كان عادة يعود إلى البيت من المكتب متأخرا
إذ كان ينجز أعماله في المكتب حتى وقت متأخر من الليل، وكان لا يزعجني، بل كان يحمل معه المفاتيح لكي يفتح الباب بنفسه، ولم يكن يدق الجرس مهما كان متأخرا. وبعد دخول البيت لم يكن يوقظني قط. وإذا كان يريد الطعام تناوله بنفسه، حيث كنت أنام بعد أن أضع له الطعام في الطنجرة والخبز الملفوف بالقماش إلى جانبه، فكان يتناول منه حسب حاجته ويسخنه بنفسه ويتناول. لم يكن له أي طلب، يأكل ما أطبخه له ويرتدي ما أشتري له من ملابس، ولم يعترض على أي شيء قط. وهذا مبدأ أساسي للحفاظ على سكينة البيت وهدوئه، فلو صدر العمل بهذا لما كانت هناك أي مشاكل في 80% من البيوت. كان يحضر في كل حال جنائز الشهداء والمسؤولين والشخصيات الشهيرة والموظفين وذويهم ومعارفه الآخرين، ويبقى في المقبرة حتى نهاية أعمال الدفن. لم يكن يكن بغضا في قلبه لأحد، بل كان ستار الطبع، وكان زوجا شفيقا وأبا حنونا. لم يكن ساخطا على أي قريب، وكان يبادر إلى الصلح، وكان يقول العزة لله، وكان يعتني بإخوته وأخواته كثيرا. لقد أجريت علي عملية جراحية ورقدت في المستشفى 10 أيام، وكان ينام على الأرض في غرفتي، ولم يشتكي قط أنه لا يستطيع النوم على الأرض. فكان زوجا لطيفا جدا. حين كنت أعالج في معهد طاهر لأمراض القلب رافقني هناك أيضا واعتنى بي كثيرا. تقول ابنة المرحوم أن والدي لم يتكلم مع والدتي قط بلهجة مرتفعة. كان والدي صديقا لنا أيضا، فكنا نشاركه في كل أمر. عندما كنت صغيرة رأيته يتهجد في غرفتي، وأنا أتذكر الدعاء الذي كان يكرر: أيها القادر القوي اعصمنا من الآفات. كان يقص علينا القصص قبل النوم في الطفولة. عندما كان يزورني في السويد كان أولادي صغارا، فكان والدي يقص عليهم أيضا القصص. فكان والدي كنز الأدعية لنا. فكانت عادته طول حياته أنه كان يخرج إلى المكتب صباحا بعد تناول الفطور، ويعود إلى البيت بعد الظهر متأخرا، ثم يخرج مرة أخرى إلى المكتب بعد العصر، ويعود إلى البيت متأخرا بعد العشاء. في الطفولة عندما كنا نحتاج إلى مساعدته في الرياضيات كانت عنده ساعة واحدة فقط لتدريس الأولاد بعد الفجر. ذات مرة قال له سيدنا الخليفة الثالث للمسيح الموعود عليه السلام أثناء تناول الطعام مع المتطوعين بعد استعراض ترتيبات الجلسة السنوية: تعال وتناول الطعام من صحني. فكان الطبيخ يقدم في الصحون الفخارية، فنادى حضرته شودري المرحوم أن يأكل من صحنه ويشاركه في الطعام. لقد أدى حق وقف الحياة بكل معنى الكلمة. وعلاوة على الأكل والشرب والنوم أنجز أعمال الجماعة فقط، ولم يضيع وقته مطلقا. تقول ابنته نفسها: عندما كنت صغيرة علمني أن اليد العليا خير من اليد السفلى، فكنت في السابق أمد يدي عند تناول شيء من أحد، فكان ينصحني بإشارة ألا أمد يدي بل ألتقط الشيء من فوق، سواء أكان ما يقدم مبلغا أو شيئا آخر. فهذا أيضا أسلوب جيد للتربية. لم يكن يحب الأشياء المادية مطلقا، ومهما قدم له أحد هدية عظيمة لم أرى في عينه بريقا بسببها، وهذه الميزة لم أجدها عند غيره. إنما كانت متعته وقرة عينه في إنجازه أعمال الجماعة. كان الهاتف موضوعا قرب سريره، وكان والدي متوفرا للجميع على مدار الساعة. تقول ابنته الأخرى الكبيرة: كانت لوالدي المحترم نظرة عميقة على أولاده، وكان يعتني بمشاعرهم وأحاسيسهم كثيرا، فلم يلقي علينا أي وزر لشخصه، أي لم يطلب منا قط أن افعلوا لي كذا وكذا، بل كان ينجز عمله بنفسه ويسعى لمساعدتنا. كان يجلس مع أولادي أيضا ويزودهم بالمعلومات عن الجماعة، ويقص عليهم بركات الوقف وأحداثه المجددة للإيمان مع الخلفاء.
كان كل عمل له ذا هدف، وكان ذلك يترك فينا تأثيرا حسنا. وابنه أيضا كتب أنه كان يركز دوما على أمرين، وهما ألا تفوت الصلاة وخطبة خليفة الوقت في أي حال، وأنه يجب العمل بكل ما قاله خليفة الوقت كما يجب. كان يقول لي: إذا كنت تريد أي وسيلة للتبليغ فعليك أن تترك على الكنديين انطباعا أنك تكرمهم وتحبهم. يقول وكيل تصنيف في التحريك الجديد السيد جميل الرحمن رفيق المحترم: كان لي علاقة قديمة بالسيد شودري، إذ كان والد المرحوم رجلا صالحا ومتدينا، وهذه الخصلة ورثها شودري المرحوم من أبيه ونماها. كان والد المرحوم محمد بخش يدعو شودري فضل الحق إلى الأحمدية، وذلك قبل 60 أو 70 عاما، وقبل شودري فضل أحمد الأحمدية بسبب والد المرحوم. يقول السيد جميل الرحمن: وتطورت هذه العلاقة بيننا، وصار شودري فضل أحمد حماي، وكان قد أدى حق هذه العلاقة بأحسن وجه. قال أيضا: كان المرحوم أستاذي أيضا، لأنني حين كنت في الجامعة كان المرحوم قد جاء مدرسا بعد أن حصل على شهادة الماجستير في الرياضيات، فدرسنا في الجامعة لفترة، وكان يدرس باهتمام وتركيز مما كنا نستغرب جدا. كان جد متمسك بالمبادئ، ولكنه مع ذلك كان عطوفا يساعد العاملين المحتاجين، وكان بفضل الله مجتهدا ورجلا عمليا ومتمكنا بعلم التاريخ والجغرافيا، وكان ينصح الآخرين أيضا بذلك. وكان بفضل الله تعالى ينفق أموال الجماعة بغاية الحيطة والحذر. وكان يقول: إذا كنتم تريدون كتابة رسالة قصيرة فعليكم أن تستخدموا نصف الورقة بدلا من الورقة الكاملة. وكان يدرس كل أمر بعمق ودقة، وكان كلما طرأ أمر حسب كل الحسابات، وبعدها يتخذ قرارا. هذه كانت من أبرز ميزاته. قال السيد لاهيق ناصر وكيل الديوان: أخبرني السيد شودري أن الخليفة الثالث رحمه الله حين كان رئيس خدام الأحمدية كان السيد شودري معاونا له بمناسبة الاجتماع السنوي، فقال له حضرته: اذهب لمعاينة وضع مطبخ الجلسة السنوية. وكانت مطابخ الجلسة السنوية تعمل في مناسبة الاجتماع السنوي أيضا. وافحص كيفية تجهيز الطعام هناك. قال السيد شودري: حين أردت الخروج دعاني حضرته وقال: إن مسؤول دار الضيافة قاسيا، ولن يسمح لك بالدخول لأنك ذاهب من دون أي سلطة، وهو كبير في السن أيضا. قال السيد شودري: كنت مجرد مساعد لحضرته، وكان حضرته رئيس خدام الأحمدية، ولكنه خلع شارة رئيس الخدام ووضعه على صدري وقال: الآن قد أصبحت عندك سلطة، لأنك مرسل من رئيس الخدام مع هذه الشارة. قلت للنظراء والوكلاء مرة، بل قلت أكثر من مرة لاحقا أيضا، بأن يذهبوا إلى فروع الجماعة ويلتقوا بالناس ويبلغوهم سلامي. فذهب السيد شودري أيضا مرتين. قال الراوي: فذهبت معه مرتين لزيارة سرجودة، لأنه كان عليه زيارة محافظة سرجودة، فلم يترك أي بيت إلا زاره، وإذا لم يجد أحدا في البيت وعلم أنه في أراضيه أو في مكان عمله ذهب السيد شودري إليه هناك ولقيه. وكانت هناك بعض الأماكن الوعرة حيث لم تكن السيارة تستطيع السير فيها، فمشى إليها بقطع عدة أميال ليصل إلى الناس ويبلغهم سلامي ورسالتي. وكان من ميزته الطاعة بالحرف، لذا كان يقرأ رسالتي عدة مرات. قال الراوي: قد أوصاني أيضا قائلا: إذا أخطأت في تبليغ الرسالة فقاطعني وصوبني. كان دقيقا إلى هذا الحد. ثم كانت وصيته الدائمة في أمور المكتب بأنه إذا حصل خطأ في أي أمر، سواء كان صغيرا أم كبيرا، يجب
أن تعلموا الخليفة بذلك بالضرورة، لأن الخليفة سيقوم بالدعاء إضافة إلى الإصلاح. كان بسيطا للغاية. أثناء زيارته أيضا كان قد أوصى بألا يعطى أي بروتوكول، وفي أي مكان حان وقت الطعام أكل، ففي بعض الأحيان أكل في السيارة، وأخرى أكل بجانب حقول في القرى. كانت بعض فروع الجماعة تطلب منه إلقاء كلمة أثناء زيارته هذه، ولكنه كان يرفض ويقول: لا أقوم إلا بما أمرت به. كان المصلح الموعود رضي الله عنه قد أمر أهل قاديان وأهل ربوة أيضا أن يصلوا الصلوات في حاراتهم، وكان المرحوم ملتزما به حتى آخر وقته. وإذا جاء إلى المسجد المبارك صلى هناك إحدى الصلوات حتما. كان يأتي مكتبه مساء أيضا. في بعض الأحيان حين كان يأتي المكتب مساء لا يكون هناك عامل ليفتح المكتب له، فكان يفتح المكتب بنفسه ويستمر في عمله. هذه كانت عادته من زمن الكلية. وهناك حادث ممتع من ذلك الزمن أيضا. مرة كان السيد شودري يعمل في غرفة الأساتذة بكلية تعليم الإسلام مساء، فجاء العامل المساعد وأعطاه علبة من الطعام، ففتح ووجد فيها البرياني أو البلاو، أي الكبسة. قال العامل: قد أرسلها عميد الكلية. كان حضرة ميرزا ناصر أحمد الخليفة الثالث عميد الكلية حينها، ولم يكن يعلم أن السيد شودري جالس هناك. أخبر الخليفة الرابع رحمه الله تعالى السيد شودري فيما بعد بأنني كنت أعلم أنك ستكون في الكلية في هذا الوقت، لذا قلت للعامل المساعد أن يذهب ويعطي الطعام كل من كان في الكلية. كلما ذهب أحد من العاملين تحت إدارته إلى بيته كان يستضيفه بنفسه ويقدم له ما تيسر بدون تكلف. كتب لعيق أحمد عابد: كان السيد شودري يتخذ الحيطة في كل صغيرة، ولم يكن يوقع على أي رسالة أو وثيقة بدون قراءتها، وهذا شيء في غاية الأهمية للمسؤولين في الجماعة، ألا يوقع على أي شيء بدون القراءة. كان يتقيد بالوقت، وكانت عادته بإنجاز العمل في الوقت قوية لدرجة كأنه قد سخر الوقت فيحوله إلى حيث يشاء. وبالرغم من هذا التقيد بالوقت إلا أنه كان يراعي متطلبات الأدب بكل اهتمام، بحيث إذا ذهب إلى المسجد للصلاة انشغل بذكر الإله، ولم يكن ينظر إلى الساعة كما هي عادة الناس عموما، أنهم إذا حان وقت الصلاة بدأوا ينظرون إلى الساعة لماذا لم تبدأ الصلاة. ولكن المرحوم كان يصلي الصلاة حين يأتي الإمام. وكان ينصح الدعاة الوافدين من البلاد الأخرى، وكانت نصيحته عموما أن يقرأوا كتب المسيح الموعود عليه السلام واعملوا بالتعليم الواردة فيها. هكذا يمكنكم أن ترسموا للجماعة صورة موحدة في العالم كله. كتب السيد سميع الله سيال: لقد تخرجنا في الثانوية معا، وبعدها أتينا عند الخليفة الثاني لنقدم أنفسنا للوقف، وقبل حضرته وقفنا لطفا منه، وكنت مع المرحوم إلى آخر وقته لمدة 71 عاما تقريبا في مناصب متنوعة، ورأيته إنسانا عظيما في صفاته، فكان رجلا مواسيا قوي العزيمة وخادما للدين كل حين ومحبا جدا للخلافة. وكان من ميزاته أنه يربي الواقفين الجدد بأحسن وجه، وهذه كانت ميزته الكبيرة، لذلك أرسلت إليه بعض الواقفين الجدد ليربيهم، فرباهم بشكل جيد جدا. قال السيد حليم قريشي: كانت سلطته على الأمور الإدارية والمالية قوية جدا، ولم يكن يتحمل سوء الإدارة، وكان دقيق النظر في الأمور المالية، وكان يستطلع على الأسعار دوما، وإذا جاءته فاتورة وكانت فيها 10 روبيات زائدة حاسب على ذلك وقال: سعر هذا الشيء في المحل الفلاني 100 روبية، فلماذا اشتريته ب110 روبيات؟
وقال أمير محمد قيصراني المهندس لمخابز الجلسة السنوية: كان السيد شودري يعطي للمشورة أهمية كبيرة، وقبل أن يتخذ القرار في أي أمر كان يستشير مسؤول ذلك الأمر أو خبيره، وقبل بدء أي مشروع جديد كان يدرسه بالتفصيل ويستشير على نطاق واسع حتى يصل إلى نتيجة ما. تكون في مكاتب الجماعة عطلة يوم الجمعة عموما، فكان يشغل المخابز في ذلك اليوم، وكذلك كان كثيرا ما يأتي المكتب يوم العطلة في السبت الأخير من الشهر. وكان يعلم العاملين معه أيضا قائلا: إننا تعلمنا من الخليفة الثالث رحمه الله: إذا كانت هناك مشكلة في الحياة الشخصية فعليكم أن تعطوا لأعمال الجماعة وقتا أكثر، وبذلك سيزيل الله تعالى المشكلة بنفسه. كان يلقى الناس في الطريق باحترام وحب، ويتحدث مع كل شخص في موضوع يحبه. قال المهندس: أبدى المرحوم في اجتماع قبل وفاته سخطا علي وعلى بعض المهندسين الآخرين بسبب التأخير في مشروع تعميري، وفي اليوم نفسه اتصل بي بعد الدوام وقال مبتسما كعادته: لعلي استخدمت كلمات قاسية اليوم، فاتصلت بك لأعتذر منك. وسأل عن حالي أيضا. قال الحافظ مظفر أحمد: بناء على اقتراحي وافق الخليفة الرابع رحمه الله مبدئيا على تعمير وحدة التحقيق، وأمرني بأن ألتقي بالسيد شودري بهذا الخصوص، فالتقيته، وامتثالا لأمر الخليفة عمر السيد شودري وحدة التحقيق في الجامعة، وهي كانت أحد الموضعين المقترحين. قال أثناء الاستشارة: لأنكم ستقومون بأعمال الجماعة في المستقبل أيضا، لذا يجب مراعاة المتطلبات القادمة للجماعة، وثانيا يجب الاهتمام بمبدأ القناعة والكفاية، ووجه إلى إعداد المفروشات المكتبية بحسب الحاجة بدلا من المنضدة الطويلة والكرسي الغالي عبثا. كتب السيد عبد الماجد طاهر الوكيل الإضافي للتبشير في بريطانيا: قد مضى كل لحظة من وقته في خدمة الدين. كانت وصايا الخليفة في أمور المكتب المتنوعة توصل إلى السيد شودري، فكان يعمل بها فورا دون أدنى تأخير. في بعض الأحيان كان يصله الأمر في وقت الليل، فكان يأتي المكتب فورا للعمل به، ولا يعود إلى البيت إلا بعد إنجازه. لا شك أن قيامه وقعوده ومشيه ووقوفه ونطقه وسكوته كان تابعا للخليفة. والذين يحسبون القواعد فوق الخليفة ويقولون إن قواعد الجماعة قد كتبت ويجب العمل بها في كل حال، كان يقول لهم دوما: إن الخليفة ما يسديه لكم من توجيهات وأوامر يجب أن تعملوا بها، فهي القواعد لكم، والمعلوم أن هذا القانون الحاكم موجود في قواعد الجماعة أيضا. كتب السيد مبشر أياز عميد الجامعة الأحمدية في ربوة: كان المرحوم موسوعة لروايات الجماعة ولمشروع التحريك الجديد، وهذا صحيح تماما. كلما وجدت فرصة اللقاء معه شعرت بسلطته على الأمور المعهودة إلي. أقول لبعض زملائي في الجامعة أنكم لو اجتمعتم مع السيد شودري في أمور الجامعة فهو سيخبركم عدد الدرجات في درج الجامعة وعدد الأشجار، وأن الشجرة الفلانية في مكان كذا، وأن في مكان كذا ينقص كذا وكذا. فكان يرى كل شيء بغاية من الدقة، وحين كان يرأس اجتماعا في أمر ما كان يحيط بذلك الأمر من جميع جوانبه، وهذا ما كان يتوقع من رفقائه أيضا. ثم كتب: كان تاريخ ربوة أمام عينيه مرتسما في قلبه وذهنه. قبل بضعة أشهر وجدت فرصة اللقاء مع السيد شودري، فقلت له: في بعض الأحيان يظهر اختلاف في أقوال صلحاء الجماعة القدماء عن الأماكن التاريخية لربوة، لذا أرجو منك أن تخبرني بما يصح وبما لا يصح منها. فأخبرني بكثير من الأشياء، وبين بالتفصيل
أن فلانا وفلانا يستطيع أن يخبر، وأما فلان فقد ضعفت ذاكرته الآن، فعليك أن تكتب لي فهرس هذه الأماكن وسوف أذهب معك إليها وأخبرك عنها ما أتذكر. قال: كان متواضعا لدرجة كبيرة بحيث كان يحضر لي الشيء بنفسه. وهناك حادث آخر يدل على تواضعه. قال: كنا قد ذهبنا إلى الجلسة السنوية في قاديان، وكنت أتحدث مع السيد محفوظ الرحمن نائب المسؤول لدار الضيافة، فمر بنا السيد شودري وسلم علينا، وبعد انصرافه أخبرني السيد محفوظ بشعور ملؤه عواطف القلب أن السيد شودري كان ذا طبع بسيط عجيب جدا. ثم قال السيد محفوظ: كان قد جاءني قبل قليل وقال لي: إذا كان هناك شيء للأكل فضعه من فضلك على طاولة الطعام بسرعة، لأن علي حضور جلسة أخرى بعد حوالي ربع أو ثلث ساعة. وكان موعد تناول الطعام قد انتهى، فقلت له: حسنا، هناك طعام في البراد، سوف أسخنه وأحضر لكم، وفي أثناء ذلك يمكنكم أن تجهزوا نفسكم وتنتعشوا. فبدأت تسخين الطعام، ولما جئت بالطعام الساخن كان الوقت قد تأخر، وكان ملتزما بالمواعيد جدا، وكان عليه أن يحضر الجلسة في موعدها، فارتأى أنه إذا انتظر الطعام وتناوله فسيتأخر عن الجلسة. فوجدته قد جمع كسرات الخبز المتبقية على طاولة الطعام وأكلها بما بقي هنالك من طبيخ من الدال، العدس أو غيره، وكان عندها قد انتهى من تناوله تقريبا، ثم خرج إلى الجلسة في موعدها تماما بدون أن يكون على وجهه أي آثار للانزعاج تجاهي بأنك قد تأخرت في إحضار الطعام، أو لماذا أحضرت الطعام متأخرا. كلا، بل أكل كسرات الخبز المتبقية مع ما تبقى في الطبق من عدس أو غيره، ثم خرج. كان السيد شودري المرحوم واسع المطالعة لكتب حضرة المسيح الموعود عليه السلام، وعندنا انطباع أنه يطالع كتبه عليه السلام دائما، ولا يطالعها فحسب، بل يطالعها بنظرة حسابية، وهذا الأمر ليس مبالغا فيه، إذ كان قد قام بتحليل كل شيء فيها، وقام بحل كل إشكال محتمل أو سعى لحله. وكان ينصح الآخرين أيضا أنكم إذا قرأتم كتابا فتدبروا في كل جملة وردت فيه، وإذا بدا لكم سؤال فاسعوا لحله ومعرفة جوابه. وقال السيد مبارك صديقي: كان المرحوم قد جاء إلى لندن ذات مرة، وكنت سمحت له بعقد جلسة مع طلاب كلية تعليم الإسلام يتابع السيد مبارك، فذهبت إلى شودري المرحوم وقلت له إن حضرة الخليفة قد قال هكذا، فحضر المرحوم الجلسة، فقلت له خلالها: لقد وفقك الله لخدمات جليلة وشرفك بأنواع الشرف طويلا، فهلا أخبرتنا بسر هذا النجاح وأوصيتنا بشيء؟ فقال المرحوم: ثمة سر وحيد، وهو ألا تعد علمك وعقلك شيئا وتطيع الخليفة طاعة عمياء، بحيث يشهد قلبك على أنك بذلت قصارى جهدك لأداء حق الطاعة. يقول السيد ميرزا جواد أحمد المحترم: كان المرحوم يسرد رواية سيدنا الخليفة الثالث أن حضرته قد قص على المرحوم ذات يوم
أنه قبل انقسام البلد كانت تقدم لجميع المتطوعين أثناء الخدمات التطوعية لمدة أسبوع في أيام الجلسة السنوية كأسة شاي واحدة كمرطب مرة واحدا فقط خلال الفترة كلها. أما الطعام فكانوا يتناولون من دار الضيافة، وإنما كأس الشاي فقط كانت تقدم إضافيا للمتطوعين. فجاء أحد الخدام إلى مقره حاملا كأس الشاي بكل سرور وسعادة، فزعم ضيف على سرير مجاور له أنه جاء بالشاي من أجله، فسأل الخادم: هل أحضرت الشاي لي؟ فقال الخادم دون أن يشعره بشيء: نعم، فسلم له كأس الشاي. وكان شودري المرحوم يقول إن الخليفة الثاني رحمه الله كان يذكر هذا الحدث ضمن بيانه إيثار المتطوعين غيرهم على أنفسهم، أنهم كيف كانوا يعتنون بالضيوف في كل حال. وكان شودري المرحوم يقول: انظروا، كان زمن تقدم فيه كأس واحدة للشاي للمتطوعين مرطبا أثناء الخدمة لمدة أسبوع، وكانوا لا يجدون إلا أن يجودوا بها. أما اليوم فقد أكرم الله الجماعة اقتصاديا، بحيث صار تقديم الشاي في اجتماع عادي أمرا بسيطا، لذا يجب إدراك أفضال الله، ويجب إنفاق أموال الجماعة دوما بكل حذر واجتنابا للإسراف. باختصار، هناك معلومات أخرى كثيرة عن شودري المرحوم، واخترت بعضها وأنهي الحديث هنا، وإلا ستطول الخطبة. وأقول كل ما قيل عن المرحوم ليس فيه أي مبالغة. لقد كتب الإخوة عن خصاله كثيرا، لدرجة أنني لم أستطع حتى قراءة المادة كلها، ولم أستطع تناولها، وإنما انتخبت شيئا منها. باختصار، كان المرحوم إنسانا زاهدا ذا مواهب غير عادية، وكان رجلا مجتهدا جدا، فقد عملت أنا أيضا معه، فكان يعلم العمل بأسلوب لطيف جدا. لما صرت الناظر الأعلى والأمير المقامي فقد تغير أسلوب تعامله معي، إذ قضى كل تلك الفترة بكل طاعة، وبعد تولي الخلافة قد أدى جميع الحقوق بكل وفاء، كونه أحمديا وعاملا ومبايعا. لقد استجاب لكل نداء الخليفة ولكل أمره بكل جدية، ولم يعمل بكل كلمة واردة فيه فحسب، بل بكل حرف من حروفه، ولم يلجأ قط إلى تفسير الكلام بحيث يقول تأويله كذا وكذا. كان هناك مبنى لقسم المبتدئين للجامعة الأحمدية، وقلت مرة بأنني أرى أننا ننفق عليه نفقات زائدة، إذ لسنا بحاجة إليه، فينبغي ضم هذا القسم إلى قسم المتقدمين، إلا أنه كانت له ولبعض كبار الجماعة في ذلك الوقت بعض التحفظات تجاهه، وكنت قد طلبت منهم الرأي فأبدوا رأيهم بعدمه، ولكن لما قررت بعد ذلك بضم القسمين فقد أسرع بتنفيذ هذا القرار فورا دون قيل وقال. كنت أظن أن تنفيذ العمل سيأخذ منهم عدة أيام، إلا أنه نفذ هذا القرار وأرسل تقريرا خلال 24 ساعة بأنه قد تم كل شيء. رفع الله تعالى درجاته وأعطى للخلافة السلاطين الأنصار أمثاله. استمروا في الدعاء للظروف السائدة في باكستان أن يغيرها الله تعالى عاجلا، ويوفق الأحمديين أن يعيشوا هناك بحرية. والأمر الثاني الهام الذي أريد قوله لكم هو أن وباء الكورونا متفش في هذه الأيام في العالم، وإن الأحمديين أيضا لا يؤدون حق الاحتياط اللازم كما ينبغي، سواء في بريطانيا أو في أمريكا أو في باكستان أو في بلد آخر.
ينبغي الاحتياط الكامل وارتداء القناع وغيره. يرتدي البعض القناع بحيث يكون الأنف مكشوفا، حين يجب أن يكون مغطى، أو بعضهم يجعلون قناعهم على الرقبة، فلا فائدة من ارتداء القناع على هذه الشاكلة. وبعضهم لا يحافظون على المسافة الكافية عند الالتقاء، ولا يعملون بوصايا الحكومات التي قدمتها للمواطنين. فعلينا العمل بكل هذه الأمور، وإلا فإن هذا الوباء ينتقل من واحد إلى آخر. كما ينبغي أن يحاول الجميع أن يقللوا من أسفارهم، وأن يتجنبوا أي سفر غير ضروري. وعلى المسافرين من أوروبا إلى باكستان أن يحتاطوا كثيرا، بل الأفضل أن لا يسافروا في هذه الأيام. على أي حال، ندعو الله تعالى أن يزيل هذا الوباء عاجلا، وشفى الله تعالى المرضى الأحمديين والآخرين من غير الأحمديين أيضا. بعد صلاة الجمعة والعصر سأصلي صلاة الغائب على سيد شودري إن شاء الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.